بسبوسة المحلات هنعملها مع بعض النهاردة بطريقة حلوة قوي وكمان اقتصادية جدا، وأوعدك إنك هتعتمدي الطريقة دي في كل مرة هتعملي فيها البسبوسة. يلا بينا هندخل نشوف الفيديو بتاعنا وهنشوف عملناها ازاي وعملنا الشربات بتاعها ازاي، وإن شاء الله هتعمليه بعد كده ناجح جدا من غير ما يسكر معاكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات عائلة ميسو. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض البسبوسة. معايا نص كيلو دقيق سميد، تقدري تجيبيه من اي عطار عادي جدا. هاتي كيلو، بس تأكدي ان هو بيكون حبيبات كده، ما يكونش مخلط عليه دقيق عادي. ومعايا كوباية سكر، وهنضيف السكر على السميد بالطريقة دي كده. المكونات بتاعتنا سهلة قوي وبسيطة جدا، ومش هتاخد منك 5 دقايق، يعني مجرد بس هو وقت الفرن. لكن التكوين نفسه بتاع عجينة البسبوسة بسيط جدا. مجرد ان انتي هتحطي دقيق السميد عليه كوباية سكر وعليهم كوباية لبن وسمنة بلدي. هي دي مكونات البسبوسة بتاعتنا النهاردة. ولا هنحط جوز هند ولا هنحط بيكنج باودر ولا هنحط اي حاجة خالص. طبعا بسبوسة الاكياس بتبقى مختلفة، ان هي عليها كل حاجة، بس بتحطي عليها الزبادي مش اكتر من كده. انا هنا حطيت خلاص كوباية السكر على السميد، وحطيت كوباية لبن حليب، وحطيت 3 معالق من السمنة البلدي. وهبدأ اقلب البسبوسة بتاعتي، ومش هعجنها، خلي بالكم ما بنقلبهاش كتير. تمام. ومش عايزاها قوامها يكون سايل قوي علشان ما تشققش مني. فانا بس هقلبها كده ببعضها بحيث انها تتشرب السمنة وتتشرب السوائل اللي فيها. وخلاص على كده، وجبت صينية اهو. تمام، حابة تحطيها في صينية مدورة مفيش مشاكل برضو. دهناها سمنة بلدي، وهحط عليها العجينة بتاعة البسبوسة اللي عملناها مع بعض. وابدأ كده اخبط الصينية واحدة واحدة لغاية ما القوام بتاع العجينة بتاع البسبوسة يتساوى معايا في الصينية ويبقى مظبوط. بصوا، بتميليها في كل الأنحاء كده علشان خاطر تبقى يعني سمك واحد. المكسرات بقى، حابة تحطي عليها مكسرات تمام، حابة تحطي سوداني مجروش برضو عادي، حابة تسيبيها سادة خالص بتبقى زي الفل وحلوة جدا برضو. انا هنا معايا بندق، والبندق ده مقطعه كل واحده نصين، وبدأت كده ازين الصينيه بتاعتي بيه. بتحطي بقى على حسب ذوقك انتي، يعني حابه تحطي بمسافات كده معينه ماشي، حابه تحطي يعني جوه العجينه وتبقى كلها على بعضها فيها مكسرات بتبقى حلوه قوي برضو. الصينيه كده بتاعتي جاهزه اهو. هقطعها زي صينية الرقاق كده ما بنعملها، وصينية الجلاش هقطعها على البارد، علشان لما ادخلها الفرن واجي اطلعها اجي اقطع القطعة الاقيها بتطلع معايا بمنتهى البساطة جدا. طبعا هي الخطوط ما طلعتش متساوية بس تمام يعني. كده الصينية جاهزة، انا مشغلة الفرن بتاعي على درجة حرارة 220. هحطها على الرف اللي في النص، بتقعد حوالي 10 دقايق ربع ساعة لغاية ما تديني اللون الذهبي الجميل بتاعها. نيجي بقى نعمل الشربات. هحط كوباية سكر او مج سكر وعليه كوباية ونص مية. البسبوسة الشربات بتاعها بيكون خفيف، انا حطيتهم كده، مش هحط معلقة ولا هحط اي حاجة، اقلبه وسبته على النار لغاية ما غلي. وابدأ احط باكت فانيليا يديله ريحة. وما بحطش الفانيليا في الاول لان الريحة بتاعتها هتطير. واعصر نص ليمونة يغلي. كده البسبوسه بتاعتي طلعت من الفرن سخنه موهوجه، عايزينها اكتر من كده تتحمر اكتر من كده تقدروا تسيبوها شويه كمان، او تشغلي عليها الشوايه. احنا بالنسبه لنا اللون ده مناسب جدا. هحط عليها الشربات. البسبوسه المفروض انها بتكون سخنه، والشربات كمان سخن يعني لسه طالعه من الفرن. الشربات بتاع البسبوسة يا جماعة ما بيبقاش تقيل، يعني بيبقى خفيف شوية بحيث انه يطريها. ودلوقتي هنحط الشربات عليها، ولو ما تشربتهاش هيبقى كده البسبوسة بتاعتنا مش مظبوطة. لكن لو البسبوسة اتشربت الشربات بسرعة هتلاقيها ممتازة جدا وناجحة جدا معاكي. بصوا كده الشربات فوق اهو، شوية شوية هتلاقوه بدأ يختفي. شايفين؟
طريقة ناجحة جدًا وإن شاء الله هتعتمديها. بُصّوا خلاص ما بقاش فيها حاجة باتّك عليها، ما فيش أي حاجة خلاص بتطلع منها. علشان تقطعي منها ضروري إنِّك تسيبيها تبرد جدًا، عشان تقدري تقطعي منها القطعة تطلع مضبوطة معاكِ ما تتبهدلش. طبعًا الولاد كنا قُمنا بالواجب كده في الحروف، بيحبوا الحروف فطلّعتها لهم، وطلّعت دي كده معاكم. يا رب بقى فيديو النهارده يكون عجبكم، وأرجع وأقول لِك لو عجبِك فيديو النهارده ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب وتدوسي زر الجرس عشان يوصلِك كل جديد من عائلة ميسو. أترككم في رعاية الله وأمنه، واستنوني في فيديو جديد. مع السلامة.